السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة كروشيه تيوب مع سهام البنهاوي. النهاردة هنعمل تكملة للجزء الأولاني. النهاردة الجزء الثاني هنعمل ظهر الجاكيت أو ظهر البلورو. في أعضاء أو عضوات عندنا في القناة سألوني ليه إحنا عملنا ال8 غرز وجنبها ال3 سلاسل. طبعا إحنا عملنا عدد فردي، يعني احنا عملنا 7 وحدات من غرزة العنكبوت في الجزء الاولاني. ادي اول وحدة، التانية، التالتة، وادي نص الوحدة الرابعة. كملناها في النص التاني، يعني الوحدة على بعضها بالشكل ده، بكده على بعضها الرابعة، الخامسة، الستة، السبعة. نفهم من كده ايه؟ ان عدد العناكب لو فردي يبقى احنا هنقسم غرزة العنكبوت اللي في النص، اما لو العدد زوجي هيبقى هنا 3 وهنا 3، هنا 2 هنا 2 هنا 4 هنا 4، يبقى مش هنشتغل غرزة نص العنكبوت. انا عندي هنا في الظهر نفس الكلام، 7 وحدات، 1 2 3 4 5 6 7. الغرزة اللي في النص هي اللي قسمناها بالنص علشان عدد فردي، طبعا على حسب المقاس او السلاسل اللي انتي بتشتغليها. لو تصادف وطلع معاكي عدد فردي يبقى هتشتغلي بنفس الشغل اللي احنا اشتغلناه. واللي اول مرة تشوف اعمالي ما تنسيش تدوسي على الزرار الاحمر اللي تحت الفيديو وتدوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد، وما تنسيش لايك وما تنسيش شير عشان الكل يستفيد، ونتابع مع بعض الخطوات. في الفيديو الاولاني احنا عملنا السلاسل بتاعتنا زي ما احنا شايفين، عملناها 18 زائد 1 زائد 8 علشان هنا عملنا نص الغرزة، فنص ال18 كان 9، فاحنا عملنا 18 في 18 في 18 وبعدين قفلنا ب8 غرز وارتفعنا 3 سلاسل. طب المرة دي احنا هنعمل الظهر مرة واحدة، قطعة واحدة، فهنعمل السلاسل بتاعتنا 18 في 18 في 18 لغاية ما نوصل للمقاس المناسب. احنا هنا عملنا 126 سلسلة زي ما احنا شايفين، 7 وحدات، 1 2 3 4 5 6 7. 7 في 18 هتدينا 126 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. ونكمل 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. وتفضلي تعملي السلاسل من مضاعفات رقم 18 لحد ما توصلي عند نص المقاس، او لو انت هتعمليه قطعة مستقيمة يبقى انت هتعملي على قد الدوران بالظبط. دلوقتي ارتفعت 3 سلاسل، وهاجي هنا في الغرزة الرابعة وهاخد عمود، وهنشتغل السطر ده كله عمود بلفة. المجموع في النهاية هيبقى 126 عمود بلفة. بعد ما بنعمل العواميد بتاعتنا وبنعدها بنرتفع 1 2 3. انا هعمل معاكم الغرزة بتاعتنا اللي هي بداية الظهر، والتناقص في الظهر هنعمله مع بعض. احنا دلوقتي هنشتغل الغرزة. الغرزة اللي بعدها عمود،
بعد كده سلسلتين واسيب غرزتين وادخل في التالتة عمود، سلسلتين واسيب غرزتين وادخل في التالتة عمود بالشكل ده. كده اول فراغين زي ما احنا شايفين كده، هنسيب فراغين وهناخد بعد العمود عمود، التاني، التالت، تكملة للرابع زي ما احنا شايفين كده. وبعدين هاخد سلسلتين وهنشتغل شغل غرزة العنكبوت اللي احنا بنعمل 5 فراغات وبعدين 4 عواميد، 1 2 والتالتة عمود، سلسلتين، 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 1 2 والتالتة عمود. يبقى كده 5 فراغات، 1 2 3 4 5. وهنشتغل عمود، كمان عمود، كمان عمود، كده 4 عواميد بعد ال5 فراغات. وبعدين نكرر لغاية ما نوصل عند نهاية السطر، وهنعمل فراغين 2 بس، 1 2 1 2 وندخل في التالتة، 1 2 وندخل في التالتة. طبعا الغرزة احنا شرحناها في الفيديو اللي فات، 1 2 ونسيب غرزة التانية في الجزء الأول. كده فراغ التاني، التالت، الرابع، الخامس، وناخد العمود التاني، التالت، الرابع، سلسلتين ونسيب غرزتين وندخل في التالتة عمود، سلسلتين ونسيب غرزتين وندخل في التالتة عمود، في تالت سلسلة هاخد عمود. يبقى بداية السطر زي نهاية السطر بالظبط بالشكل ده. احنا نهينا بفراغين وابتدينا برضو بفراغين، وفي النص في نص الشغل 5 فراغات 4 عواميد، 5 فراغات 4 عواميد زي بالظبط الشغل اللي احنا عاملينه ده. بعد كده هنبتدي نعمل السطر اللي بعده، نرتفع 1 2 3 والعمود اللي بعده. بعد كده هنسيب سلسلتين وفوق العمود هناخد عمود، في الفراغ ده هناخد 2 عمود، وفوق العمود الاولاني هناخد عمود. كده بقى عندي 4 عواميد. هنرتفع 1 2 3 4 5 وهنيجي هنا ناخد عمود، التاني، التالت، الرابع بالشكل ده. بعد كده سلسلتين، عمود. انا عندي تحت 5 فراغات، في السطر ده هيبقوا 3، سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود فوق العمود. كده اصبح عندي 3 فراغات. هاجي هنا واخد 2 عمود والعمود الرابع فوق العمود، وارتفع 1 2 3 4 5 واجي فوق العمود الاخير واخد عمود
العمود الاخير من الاربعة اللي تحت، جنبه كمان عمود، التالت، الرابع، واكرر لنهاية السطر. هشتغل 2 سلسلة عمود، 2 سلسلة عمود، 2 سلسلة، وبعدين اخد الاربع عواميد والخمس سلاسل، وارجع اخد 4 عواميد، واكرر لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر زي ما احنا شايفين، خدنا 4 عواميد، 5 سلاسل، 4 عواميد. بعد كده سلسلتين، واجي عندي عمودين، هاخد عمودين، 1 2 بالشكل ده. بعد كده 1 2 3، ارتفعت 3 سلاسل وهاخد عمود، وقبل الاربع عواميد هنا هاخد 2 عمود في المكان ده، عمود التاني، وفوق اول عمود هاخد عمود بالشكل ده. بعد كده 1 2 3 4، واجي هنا اخد حشو وارتفع 1 2 3 4، واجي في المكان ده اخد 4 عواميد، 1 2 3 4، وارتفع سلسلتين، واجي فوق العمود اخد عمود، وقبل الاربع عواميد اخد في المكان ده عمودين، 1 2، وفوق اول عمود اخد عمود زي ما احنا شايفين كده. الخمس فراغات فوقيهم 3، فوقيهم 1. بعد كده 1 2 3 4، واجي هنا في الخمس سلاسل اخد حشو وارتفع 1 2 3 4، واجي هنا اخد الاربع عواميد، 1 2 3 4، واكرر لنهاية السطر. زي ما انا قلت لكم احنا بنعمل غرزة، بنفكركم بس بالخطوات اللي احنا عملناها في الجزء الاول. احنا دلوقتي عملنا 4 عواميد، 4 سلاسل، وبعدين غرزة حشو في الخمس سلاسل، واربع سلاسل، وبعدين 4 عواميد، وقفلنا باخر عمود في ثالث سلسلة، خامس عمود قفلناه في ثالث سلسلة. بعد كده نرتفع 1 2 3، ناخد تاني عمود، وهنرتفع 1 2 3 4 5 6. عندي هنا الاربع سلاسل وغرزة حشو واربع سلاسل. هاجي هنا قبل الحشو حشو، وفي الحشو حشو، وبعد الحشو غرزة حشو، غرزة حشو قبل الحشو، وغرزة حشو فوق الحشو، وغرزة حشو بعد غرزة الحشو بالشكل ده. بعد كده 1 2 3 4 5 6، وعندي هنا بين الاربع عواميد والاربع عواميد في المكان ده هاخد 4 عواميد، 1 2 3 4، ونكرر 1 2 3 4 5 6، واجي هنا قبل الحشو غرزة حشو، وفي الحشو حشو، وبعد الحشو حشو، ونكرر لنهاية السطر. وصلنا لنهاية السطر، وهنلاحظ ان بداية السطر زي نهايته، ابتدينا ب2 عمود ونهينا ب2 عمود. والغرزة بتاعتنا زي ما احنا عارفين، اول سطر بنعمل 5 سلاسل، تاني سطر بنعمل 4 سلاسل وحشو و4 سلاسل، السطر اللي بعده 6 سلاسل و3 حشو و6 سلاسل. ده الترتيب في ال3 ادوار.
الدور اللي بعد كده 1 2 3 ونلف الشغل، وهناخد عمود فوق العمود، وعندي هنا في ال6 سلاسل هنكمل ال4 عمود، فهناخد كمان عمود التالت الرابع، ده في ال6 سلاسل. بعد كده 1 2 3 4 5، وهنيجي هنا عندي 3 حشو، هناخد في الحشو اللي في النص، وهنرتفع 1 2 3 4 5، وهنيجي هنا في السلاسل ال6 هناخد 4 عمود. تلاتة 4 بالشكل ده. وبعدين ناخد سلسلتين، وهناخد هنا عمود، وفي ال6 سلاسل هناخد 3 عمود تكملة لل4 عواميد. 1 2 3 4 5، ونيجي هنا ناخد حشو 1 2 3 4 5، ونيجي هنا 4 عواميد 1 2 3 4، ونكرر لنهاية السطر. وقلنا ان بداية السطر زي نهايته. احنا هنا ابتدينا ارتفعنا 3 سلاسل وخدنا 4 عمود، في نهاية السطر هناخد 5 عواميد اللي هي ال4 عواميد بتوعنا، والعمود النهائي اللي بنقفل بيه السطر. وصلنا لنهاية السطر وقفلنا بال4 عواميد والعمود النهائي اللي بنقفل في تالت سلسلة. بعد كده 1 2 3 ونلف الشغل وناخد تاني عمود، بعد كده سلسلتين، وهنيجي هنا في آخر عمود وناخد عمود، وعندي هنا في ال5 سلاسل هناخد 3 عواميد تكملة لل4 عواميد، تاني التالت الرابع زي ما احنا شايفين كده. بعد كده سلسلتين، وهاجي هنا في ال5 سلاسل اخد 4 عواميد. انا كده بقفل غرزة العنكبوت. بالشكل ده، واكرر لنهاية السطر. هاخد سلسلتين، وفي المكان ده اخد عمود اللي هو اخر عمود في ال4، وبعدين سلسلتين، وفي المكان ده عمود زي ما احنا شايفين كده، بعدين سلسلتين، واجي هنا في اخر عمود اخد عمود التاني التالت الرابع. انا عندي هنا في السطر اللي قبله كان فراغ واحد، اصبح في السطر ده عندي 3 فراغات. السطر اللي بعده هيبقى 5 فراغات، اللي هو السطر الاولاني اللي احنا بدأنا بيه. خلصنا السطر، وزي ما احنا شايفين 3 فراغات، وبعدين خدنا 4 عواميد في ال5 سلاسل، وبعدين سلسلتين و4 عواميد في ال5 سلاسل التانيين، وبعدين اشتغلنا ال3 فراغات اللي هو سلسلتين عمود سلسلتين عمود، وهكذا. في نهاية السطر سلسلتين عمودين في نهاية السطر. دلوقتي احنا حددنا مكان حردة الباط اللي في الظهر. احنا سيبنا عمود التاني ودخلنا في التالت، حطينا الماركر بالشكل ده،
وبرضو في نهاية السطر نفس الكلام، عدينا عمود التاني وحطينا الماركر في تالت عمود زي ما احنا شايفين كده. دلوقتي طبعا انت بتشتغلي لغاية الطول المناسب، لو انت سواء عايزاه قصير او طويل، وبتيجي عند حردة الباط بتسيبي لها 20 سنتي ارتفاع. بناخد منزلقة في منزلقة في منزلقة لحد ما نوصل عند الماركر. ناخد منزلقة وهنرتفع 1 2 3 4، ارتفعنا 4 سلاسل. هنيجي هنا فوق اول عمود وناخد عمود، سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود، 2 سلسلة، عمود، 2 سلسلة، عمود، 2 سلسلة. هنيجي في الفراغ ده وناخد 4 عواميد، 1 2 3 4 بالشكل ده، ونكرر لنهاية السطر. ناخد سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود، سلسلتين، وبعدين 4 عواميد. كده بنقفل غرزة العنكبوت، تبقى غرزة كاملة بالشكل ده، ونكرر لنهاية السطر عند الماركر علشان ناخد العمود بلفتين. وصلنا لآخر السطر، وهنشتغل سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود. عندي هنا في تاني عمود هلف لفة التانية عمود بلفتين، وادخل في تاني عمود واخرج من لفتين في 2 في 2 بالشكل ده. ده كده عمود بلفتين. هرتفع 1 2 3 4 ولف الشغل. عندي هنا فوق العمود اللي موجود الناحية دي زي ما احنا شايفين كده، هدخل فوق العمود ده واخد عمود، سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود. في المكان ده هاخد كمان عمود التاني، كده 4 عواميد، وارتفع 1 2 3 4 5، وفي المكان ده هاخد 4 عواميد، 1 2 3 4، واشتغل شغلي العادي. 1 2 سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود. كده اصبح عندي 3 فراغات. في المكان ده اخد كمان عمود، رابع عمود، وارتفع 1 2 3 4 5،
وفي المكان ده اخد 4 عواميد، واكمل نفس النمط لحد ما اوصل لاخر السطر، واشتغل اخر السطر زي ما اشتغلنا في بداية السطر. وصلت عند نهاية السطر وعملت 4 عواميد. بعد كده سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود. كده عملت 3 فراغات. بعد كده الف لفة التانية واجي هنا في المكان ده واخد عمود بلفتين، 1 2 3 بالشكل ده. بعد كده ارتفع 1 2 3 ولف الشغل. هاجي في السلسلة هنا هاخد عمود، وفوق العمود هاخد عمود بالشكل ده. بعد كده سلسلتين، واجي في المكان ده اخد 4 عواميد، 1 2 3 4 وارتفاع 1 2 3 4 واخد في ال5 سلاسل غرزة حشو، وارتفع 1 2 3 4 واجي في المكان ده اخد 4 عواميد، 1 2 3 4 واخد سلسلتين، وفوق العمود عمود، كمان عمود، التالت، الرابع، وارتفع 1 2 3 4 واخد حشو واكمل لنهاية السطر. يبقى في بداية السطر ارتفعنا 3 سلاسل وخدنا عمود في السلسلة وبعدين عمود فوق العمود، واشتغلنا شغلنا الطبيعي اللي احنا اتعلمناه في الغرزة. وصلنا لنهاية السطر زي ما احنا شايفين كده. بعد كده هناخد سلسلتين وهنيجي هنا فوق العمود هناخد عمود، وفي السلسلة هناخد عمود، وعندي في المكان ده هناخد عمود زي ما احنا شايفين كده. في الزاوية هناخد عمود. ده كده تالت سطر في حردة الباط اللي في الظهر. يبقى بعد ال4 عواميد خدنا سلسلتين، وبعدين فوق العمود عمود، وفي سلسلة من السلسلتين اللي تحت خدنا فيهم عمود، وخدنا عمود زي ما احنا شايفين كده في تالت سطر في الحردة. في السطر الرابع في الحردة هنرتفع 1 2 3 ونلف الشغل، وهنيجي فوق العمود ده زي ما احنا شايفين كده تاني عمود، هناخد عمود، وفي الفراغ هناخد 2 عمود، وفوق العمود عمود، فكده 4 عواميد. هنرتفع 1 2 3 4 5 6 6 سلاسل، وهنيجي ناخد هنا حشو، وفوق الحشو حشو، وبعد الحشو حشو، ونرتفع 1 2 3 4 5 6، وهنيجي في الفراغ ده هناخد 4 عواميد.
1 2 3 4. ده الدور اللي فيه 6 سلاسل، 3 حشو، 6 سلاسل، 4 عمود، وبنكرر لنهاية السطر. وصلنا لآخر السطر وارتفعت 6 سلاسل. هنيجي هنا في الفراغ ده هناخد 4 عواميد، عمود الناحية دي و2 في الفراغ وعمود الناحية دي، وهنقفل بعمود في الزاوية زي ما احنا شايفين كده. احنا كده ارتفعنا 6 سلاسل. هنيجي هنا ناخد عمود، التاني، التالت، الرابع، وعندي هنا في الزاوية هياخد عمود بالشكل ده. ده كده رابع سطر في الزاوية زي ما احنا شايفين كده. دلوقتي هنعمل خامس سطر في الزاوية. هنرتفع في الحردة 1 2 3 4 وهنلف الشغل. احنا طبعا عملنا هنا 6 سلاسل، 3 حشو، 6 سلاسل. في السطر ده هنشتغل 4 عواميد وبعدين 5 سلاسل، وهناخد حشو في الحشو اللي في النص، وبعدين 5 سلاسل، وهنيجي هنا نعمل 4 عواميد. دلوقتي ارتفعنا 4 سلاسل. هنيجي في آخر عمود زي ما احنا شايفين كده، في آخر عمود هناخد عمود، وهناخد 3 تكملة للأربع عواميد بالشكل ده. بعد كده سلسلة 1 2 3 4 5، 5 سلاسل، وهنيجي هنا في غرزة الحشو اللي في النص ناخد حشو ونرتفع 1 2 3 4 5، وهنيجي هنا في ال5 سلاسل ناخد 4 عواميد، 1 2 3 4 بالشكل ده. يبقى ارتفعنا 4 سلاسل وخدنا هنا 4 عواميد وبعدين 5 سلاسل وحشو وبعدين 5 سلاسل 4 عواميد. بعد كده سلسلتين، وهناخد في العمود ده عمود و3 عواميد تكملة للأربع عواميد. وبعدين ناخد 1 2 3 4 5 وناخد حشو في النص، 1 2 3 4 5 ناخد 4 عواميد، 1 2 3 4 ناخد سلسلتين ونكمل الشغل لنهاية السطر. يبقى 4 عواميد، 5 سلاسل حشو، 5 سلاسل 4 عواميد، وبعدين سلسلتين ونكرر 4 عواميد، 5 سلاسل حشو، 5 سلاسل 4 عواميد. وصلنا لنهاية السطر وارتفعت 5 سلاسل، وعندي هنا في السلاسل اللي قبلها هاخد 4 عواميد واقفل في نهاية السطر بعمود بلفتين. انا كده ارتفعت 5 سلاسل. هاجي هنا واخد 4 عواميد، 1 2 3 4 واخد عمود بلفتين، لفة التانية، واجي في الزاوية هنا زي ما احنا شايفين كده. ممكن تاخدي في المكان ده وممكن تاخدي في المكان ده، لفة التانية التالتة،
زي ما احنا شايفين كده. خدنا 4 عواميد وبعدين 5 سلاسل وبعدين غرزة حشو وبعدين 5 سلاسل 4 عواميد وبعدين خدنا عمود بلفتين في نهاية السطر. في بداية السطر ارتفعنا ب4 سلاسل. دلوقتي هنبتدي نشتغل من غير اي تناقص. احنا كده عملنا 5 سطور حوالي 5 سنتي ارتفاع. هنرتفع 1 2 3 ونلف الشغل وهناخد عمود فوق اول عمود. هناخد عمود فوق اول عمود يبقى كده 2 عمود زي شغلنا في بداية الشغل بالظبط، زي ما احنا اشتغلنا 2 عمود. بعد كده سلسلتين واجي هنا في ال5 سلاسل اخد 4 عمود. 1 2 3 4. بعدين سلسلتين واجي في ال5 سلاسل هنا اخد 4 عواميد. 1 2 3 4 واخد سلسلتين عمود سلسلتين عمود سلسلتين عمود. نلاحظ هنا الفراغات، السطر اللي قبله فراغ واحد، السطر اللي احنا فيه 3 فراغات. بعد كده العمود التاني التالت الرابع وبعدين سلسلتين ونكمل 4 عواميد. 1 2 3 4 ونكرر لنهاية السطر. 3 فراغات سلسلتين عمود سلسلتين عمود سلسلتين وبعدين 4 عواميد سلسلتين. احنا كده بنقفل غرزة العنكبوت ونكرر نفس اللي احنا عملناه الناحية دي. وصلنا لاخر السطر زي ما احنا شايفين. خدنا 4 عواميد. بعد كده هناخد سلسلتين عشان نقفل السطر وهنيجي هنا في اخر عمود هناخد عمود وفي ال3 سلاسل هناخد عمود. ال4 سلاسل هناخد عمود اللي هي في رابع سلسلة اللي هو في السطر اللي قبله. كده بداية السطر زي نهايته. يبقى احنا بدينا ب2 عمود ونهينا ب2 عمود. دلوقتي هنرتفع 1 2 3 وهنشتغل شغلنا العادي خالص. احنا ابتديناه من السطر اللي قبله. هناخد برضو عمود فوق عمود. عندنا هنا 4 عواميد و4 عواميد. هنشتغل في المكان ده 4 عواميد. هناخد سلسلتين عمود سلسلتين ونيجي في المكان ده 4 عواميد. هناخد 4 عواميد. احنا كده رجعنا للسطر الاولاني تاني اللي هو 4 عواميد 5 فراغات. لو نفتكر احنا في بداية الشغل خالص عملنا فراغين في بداية السطر زي ما احنا شايفين كده، وفي نهاية السطر برضو فراغين. يبقى احنا كده بنرجع لشغلنا الطبيعي اللي هو من غير اي تناقص. 1 2 عمود 1 2 عمود 1 2 عمود 1 2 عمود 1 2 وهنيجي هنا في الفراغ هناخد عمود التاني التالت الرابع زي ما احنا شايفين كده. بقى 2 فراغ في بداية السطر. بعد كده 4 عواميد 5 فراغات 4 عواميد 5 فراغات لنهاية السطر، وبرضو بدايته زي نهايته.
دلوقتي احنا نهينا السطر. طبعا اشتغلنا 4 عواميد، 5 فراغات، 4 عواميد، وفي اخر السطر فراغين 2، وخدنا اخر 2 عمود. وقلنا ان بداية السطر بنشتغله زي نهايته بالظبط. دلوقتي هنشتغل من غير اي تناقص 14 سطر، احنا عملنا منهم سطرين. زي ما احنا شايفين كده، احنا عملنا 5 اسطر من التناقص، وعملنا 14 سطر من غير تناقص. دلوقتي هنعمل اخر سطرين مع بعض. دلوقتي هنشتغل منزلقة في منزلقة لغاية ما نوصل عند اول عمود. بالشكل ده خدنا منزلقة في اول عمود. هناخد سلسلة وفي نفس المكان غرزة حشو، السلسلة اللي بعدها غرزة حشو، انا عندي سلسلتين. خدت في اول سلسلة غرزة حشو، تاني سلسلة هاخد نص عمود، اول عمود هاخد نص عمود، يبقى حشو فوق العمود وحشو في السلسلة، ونص عمود في السلسلة التانية، ونص عمود فوق العمود. بعد كده هاخد سلسلتين واشتغل عمود فوق العمود بالشكل ده. عندي 1 2 3 4 5، هشتغل في المكان ده 4 عواميد كده، التاني، التالت، الرابع بالشكل ده. وهنشتغل شغلنا العادي. 1 2 عمود، 1 2 عمود، 1 2 عمود. هنا قبل ال4 عواميد هاخد في المكان ده 4 عواميد كده، التاني، التالت، الرابع. بعد ما خدت 4 عواميد مش هناخد ال5 سلاسل، مش هنرتفع بال5 سلاسل، هناخد سلسلتين عادي، 1 2، وهاخد عمود فوق العمود، واكمل ال4 عواميد، التاني، التالت، الرابع بالشكل ده. ده السطر اللي قبل الاخير. 1 2 عمود، سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود. جينا هنا قبل ال4 عواميد هاخد العمود التاني، التالت، الرابع بالشكل ده. وفوق ال4 عواميد هاخد سلسلتين، 1 2، وهاجي اخد الناحية دي 4 عواميد، 1 2 3 4، زي ما احنا شايفين كده. فاحنا كده بنقفل الشغل بتاعنا، فما عملناش 5 سلاسل، احنا كده عملنا سلسلتين، وبنكمل لنهاية السطر. وصلنا لنهاية السطر، وهنشتغل سلسلتين، وهنيجي في المكان ده عمود، كمان عمود، التالت، الرابع،
بعدين سلسلتين، وهنشتغل في اخر عمود نص عمود، وفي السلسلة اللي بعده نص عمود، وفي السلسلة اللي بعده غرزة حشو، وفي اخر عمود هاخد منزلقة بالشكل ده، واخد سلسلة الامان واقص الخيط. دلوقتي هنشتغل اخر سطر، هو كام غرزة كده من فوق. هنيجي من عند العمود ده وهنشتغل الشغل بتاعنا، هنلف الشغل بالشكل ده، وهنيجي في العمود ده ونشبك الخيط اللي هو رابع عمود، هنشبك الخيط بالشكل ده، وعندي في السلسلتين هاخد 2 حشو، 1 2، وفوق العمود هاخد غرزة حشو وارتفع 1 2، واجي هنا فوق العمود هاخد نص عمود، وفي السلسلتين هاخد 1 نص عمود، 1 عمود، وفوق العمود هاخد عمود. يبقى كده خدت 2 نص عمود و2 عمود. بعد كده اخد سلسلتين والف الخيط، وعندي هنا اخر عمودين هاخدهم في عمود واحد، عمود غير مكتمل وعمود غير مكتمل اخدهم في حلقة واحدة، والف الخيط لفتين، 1 2، واجي هنا في اول عمود هاخد عمود بلفتين، اخرج من لفة التانية التالتة، واخد سلسلة الامان واقص الخيط بالشكل ده. يبقى انا كده عندي هنا في رابع عمود، عندي هنا 4 عواميد، في رابع عمود ارتفعت سلسلة، وفي الاتنين السلسلة خدت 2 حشو، وفوق العمود خدت حشو، وبعدين سلسلتين، وعندي فوق العمود خدت نص عمود، وعندي هنا سلسلتين خدت نص عمود وجنبيها عمود، وفوق العمود خدت عمود، وبعدين سلسلتين، وعندي هنا اخر عمودين خدتهم في عمود واحد، هو عمودين قصدي، عمودين في عمود واحد اللي هي غرزة الكلاستر. بعد كده خدت عمود بلفتين في اول عمود من الاربع عواميد، عمود بلفتين. دلوقتي هنكرر الشغل الناحية التانية. انا ابتديت في الشغل دي فراغ التاني التالت الرابع الخامس، انا كده اشتغلت في الجزء ده في الفراغات لغاية الخامس، خامس فراغ. لما نيجي نشتغل من الناحية دي هيبقى نفس العدد، فراغ التاني التالت الرابع الخامس. انا هنا نهيت في اول عمود، هنا هبتدي في اخر عمود زي المراية بالظبط. هرتفع سلسلة ومش هحسبها معايا ارتفاع، وبعدين هاخد الاربع سلاسل بمقام عمود بلفتين، 1 2 3 4. بعد كده هلف الخيط، واول عمودين من الاربع عواميد هاخدهم في عمود واحد، عمود غير مكتمل وعمود غير مكتمل هاخدهم في حلقة واحدة. بعد كده سلسلتين
هاجي هنا فوق اول عمود اخد عمود، في السلسلة اللي بعده هياخد عمود، في السلسلة اللي بعده هاخد نص عمود، وفوق العمود هاخد نص عمود بالشكل ده. بعد كده سلسلتين، واجي هنا فوق العمود هاخد حشو في حشو حشو، وفوق العمود هاخد منزلقة واخد سلسلة الامان واقص الخيط. فكده عملت الجزئين قد بعض بالظبط بنفس الخطوات. زي ما احنا شايفين كده، عندي هنا 4 عواميد، في رابع عمود خدت 4 سلاسل. بعد كده اول عمودين خدتهم عمودين مع بعض اللي هو غرزة الكلاستر. بعد كده سلسلتين بعد غرزة الكلاستر اللي هي عمودين في لفة واحدة. بعدين بعد السلسلتين خدت عمود في عمود، وبعدين نص عمود نص عمود، وبعدين سلسلتين، وفوق العمود غرزة حشو، وفي السلسلتين 2 حشو، وفي العمود اللي موجود هنا خدت غرزة منزلقة وقطعت الخيط. دلوقتي احنا ضمينا الطرفين على بعض زي ما احنا شايفين، خيطنا الجزء ده مع الجزء اللي في الظهر. دلوقتي هنجيب الجزء التاني بالشكل ده، وهنحط الأجزاء العالية قصاد بعض بالشكل ده، ونخيط بالإبرة. والجزء برضو اللي موجود هنا في الجنب هنخيطه. بنجهز إبرة التنظيف والإبرة والخيط. بالشكل ده كده، وناخد غرزة قصاد غرزة. خياطة عادية. ممكن انت لو عايزة تشتغلي بإبرة الكروشيه هتشتغلي غرزة حشو قصاد كل غرزة والتانية هتشتغلي غرزة حشو. اما لو هتخيطي بالإبرة التنظيف هتشتغلي بالشكل ده، غرزة قصاد غرزة لغاية آخر السطر. زي ما احنا شايفين كده، خيطنا الكتفين وخيطنا الجنبين. دلوقتي هنقلبه على وشه او هنقلبه على الناحية التانية. وبكده الجزء بتاع النهاردة بيكون خلص معايا. واللي اول مرة تشوف اعمالي ما تنسيش تدوسي على الزرار الاحمر اللي تحت الفيديو وتدوسي على الجرس علشان يوصلك كل جديد، وما تنسيش لايك وما تنسيش شير عشان الكل يستفيد. دلوقتي ده بوليرو لو انتي هتشتغلي من غير اكمام. اما لو انتي هتشتغلي باكمام استنينا في الجزء الجاي. مع السلامة.